سورة المزمل مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا ما شاء الله أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا ما شاء الله ما شاء الله. إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وقيلا واصبر على ما يقولون واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. ما شاء الله. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور على نور يهدي الله نوره من يشاء واضرب الله أمثالا للناس والله بكل شيء عليم. ما شاء الله. शाबाश मेरा बेटा